السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ احوالكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي على التاخير ديالي لان شي ظروف هي اللي خلاتني ما نحطش الجديد. اليوم ان شاء الله البنات جبت لكم واحد الوصفه رائعه. الناس اللي كتشدهم الكحبه بزاف، يعني السعال القوي، يعني في هاد الفتره اللي حنا فيها دابا شهر 10 و11 و12 كيكون شويه صعيب وكيكون البرد، والناس اللي عندهم الحساسيه غزاله وبالتجريب. انا كل عام كندير هاد الوصفه، ماشي كل عام، يعني فين خصوصا ايامات البرد كيضربني البرد ما كنشري لا سيرو ولا حتى شي حاجه، ما كنمشي عند الطبيب الحمد لله. ما كنمشي لا عند الطبيب لا حتى شي حاجه. اين فوا كنحس براسي بدات فيا الكحبه كندير هاد الوصفه. يعني هاد الوقت هادي صعيبه شويه خصوصا الوليدات الصغار، مع يعني الوليدات كيمشيو للمدرسه في الصباح وداكشي كيكون واحد الضبابه، كيكون واحد البرد شويه واعر. واخا الانسان كيغطي راسو واخا كيلبس مزيان، لابد ما كتجي واحد الفتره ديال المرض، والله يشافي الجميع. المهم كنشكر حتى الناس اللي كيساندوني وكيدعموا القناه ديالي. بالنسبه للجيران ديالي كنشكركم بزاف، والعائله والاحباب والناس اللي ما كنعرفهمش، وكنتمنى انكم تعاونوني في هذه القناه وديروا لي جيم وابوني. المهم ان شاء الله غندوزو للوصفه. الوصفه بسيطه بزاف، ما كتكلفكش حتى فلوس كثيره. من اليوم ان شاء الله غدا ما تبقاي تشري لا سيروات ولا حتى شي حاجه، ساهله. وانتم عارفين البنات الزيت البلديه عندها فوائد كثيره لا داعي ان نتكلموا عليها. وعندنا الكمون البلدي، كنشريو البنات الكمون البلدي وكنقيوه مزيان وحتى نسخنوه وتنطحنوه، يعني ما لكن لا تماره لا حتى شي حاجه. ساهله الوصفه وعندها فوائد، وكديريها المره الاولى كتحسي بنتيجه. كندوي على الناس اللي عندهم الكحبه قاصحه، يعني كتشدهم وما كتطلقهمش. انتم مجربين البنات الكحبه شويه صعيبه. المهم غندوزو للطريقه على بركه الله. كناخذوا الزيت البلديه، ها هي بسم الله. بالنسبه لشخص واحد، انا بالنسبه لك انت غير شخص واحد اللي فيه الكحبه كديري مع، سمحوا لي انا نحتاج الكمون هو الاول. كندير معلقه ديال الكمون البلدي البنات، كنصحكم بالكمون البلدي راه غزال. وكندير المهم بسم الله غندير المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه حيت عندي هاد المعلقه صغيره، حتى نحرك مزيان. كنحرك هاد الوصفه ديالتنا مزيان. شفتوا هذا الكمون البلدي والزيت البلديه غزاله بالتجريبه البنات. وبالنسبه الفوا كتخلطيها كتكوني يعني صافي غادا تنعسي، غتمشي للبلاصه ديالك، يعني ما غتبقايش تشربي الماء ولا غتبقاي تدوري ولا شي حاجه، فهمتي؟ خاصك ضروري تكوني مخشيه في الفراش وتصيبي هاد الوصفه وتديريها، يعني صافي كملتي مشيتي للفراش ديالك حتى تاكلي هاد المعلقه ولا كاع هاد 2 معالقات. كديريها لمده تقريبا 5 ايام وانتي مداومه على هاد الوصفه. راها غزاله، راها مجربه البنات. المهم في الصباح كتفيقي وانتي ديك الكحبه ديالتك عمرات وكتدفلي داكشي، انتي عارفه مع هاد البرد شويه صعيب وداكشي، غير كديريها في اليوم الاول ما كتبقايش تحسي بالكحبه. انا البنات بالتجريب كنت شاداني واحد الكحبه صعيبه، راه كنديرها لمده طويله، ماشي عام ماشي عامين، ما كنشري السيروات. بالتجربه البنات ديروها، كنتمنى انكم ديروها يعني وتردوا عليا. المهم كنشكر كلشي الناس اللي كيتبعوني وكيدعموا القناه ديالي وكيديروا لي جيم وابوني. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.